49% السلطات، بقي 55% من الميزانية. فين هي؟ أنا بغيت نتكلم على جوج الحوايج، وهنا ما كاينش وحتى الاتفاق صحيح حسب الدستور المطابق عليه 2011. نعم. من حق جميع المغاربة أن يتوفروا معلومات اللازمة في برنامج الاستعجال. ما عندناش معلومات لا من ناحية المالي وما كاينش معلومات حقيقية. هذه واحدة. المطلوب الثاني هو ربط المسؤولية بالمحاسبة. ما يمكنش كما موارد ديال الأموال الشعب المغربي تتمشي دون أن نعرف مآلها ومصيرها ودون أن يظهر ذلك بالشكل المطلوب على المدرسة المغربية اللي بقات تتعاني من الاقتصاد، تتعاني من هذا المدرسة، تتعاني من ضعف الجهازات، تتعاني من ضعف عدد التكتيكي. أنا قلت هذه ملاحظات أولية، والحصيلة عندي الحصيلة المقدمة وهي فيها نقاش. هذه الحصيلة واش هي حصيلة تقييم ما تم إنجازه على مستوى كل نيابة على حدة، تشمع النيابات الأكاديمية للوزارة، وفي هذه الحالة كاين نيابات أنا عضو سيبالي مع الإخوان مشينا لبعض النيابات ما عندهم ما يعطيونا علاش ما عندهمش حصيلة، بل كان المسؤول كان مضرب عامين من الخارج. أم أن حصيلة ديال المفتي اليوم هي حصيلة تركيبية لمصدرين معا. إذا هذا من بين النقاط الأساسية أنه أثناء مجموعة من المشاريع كل إقليم كاين منسق جهوي، كاين منسق إقليمي، كاين منسق عندنا واحد تقريبا 200 مسؤول كلها موبيليزي وخلات المسائل التربوية ديالها موبيليزي ولا عندها أهمية هو تعويضات اللي ولا مشكل تخلق لنا هنا في التعويضات اللي خداو المفتشين في التكوين والتأطير والتكوين من مهام المفتشين، التعويضات اللي خداو الإدارة التربوية وهذه مهامهم إدارية. ولا دابا أي واحد بغى هذا الهم المجتمعي ديال المؤتمرات ولا فيه المهم هادو براحة أولية باش نرجع الحصيلة ونناقشها. نعم للأسف. إذا مثلا نرجعوا تقييم المقصد الاستعجالي وبالأرقام يعني قلنا بأنه مجموعة ديال يعني موارد ضخمة اللي يعني تخصصت الإصلاح ديال التعليم، ولكن يعني لم يتحقق هذا الطموح بالرغم من الاعتمادات المالية المخصصة له. واش يعني أين الخلل؟ يعني واش هل تميزت نزيد نقطة التعبئة الكافية؟ كنقولوا التعبئة الكافية راه الموارد البشرية والموارد المالية ويعني وما إلى ذلك. يعني في آية وكرس سي محمد راه عطى واحد مجموعة الملاحظات. رأيكم سي تيمور؟ مرحبا بكم صباح الخير. وإن كان يعني الوقت ما غاديش يكفينا باش نقول بأن هذول الله يعني أكيد حل الحصة الفارغة غادي يمكن تكون تاخذ وقت حيز أكبر وماشي غير حصة فارغة واحدة قادمة يعني تاخذ حلقات. والله ما عرفت مين غنبدا. لا إله إلا محمد رسول الله. من ختم ساعة وكر واش انه هي التعويضات حسب تقدير المتواضع اللي كيمددو المال العام فاعل تربوي ولا شريك المؤسسة خصو يترجم. ودابا حنا ماشي تنتكلموا على شي برنامج ديال البحث، تنتكلموا على البرنامج ديال اليوم اسمه برنامج استعجالي وتنتكلموا على التعويضات اللي خداو هذا. وانا واحد يعني من الاخوان كنت يعني كنباشر على مستوى الاقليم ديال مراكش التنفيذ ديال المشاريع ديال البرنامج الاستراتيجي. نعم. وعلى ما اظن في حلقه من الحلقات باش ننوروا اكثر الراي العام وطالبين باش نحضروا الاخوان يعني ديال الماليه ونعلقوا يعني كاع يعني كدا يعني اي واحد شد درهم 2 دراهم 10 دراهم يعني غادي تبان يعني بحالها. بالعكس انا كنت اسف لكوني اشتغلت 3 سنين في البرنامج الاستعجالي وعام من قبل يعني في اطار تحضير البرنامج الاستعجالي وتنتصنف شخصيا ولا قلت انا يعني راه معايا العشرات ديال الناس يعني لما وردت كلمة استعجالي وربطناها بالتسرع. وهو علاش ما ربطناهاش بالسرعة؟ والسرعة راه محمودة. وفي العجلة الندامة. لا واش كنتكلموا على السرعة ولا على التسرع؟ واش كنتكلموا على الاكتشاف؟ واش كنتكلموا على رابيديتي ولا لا بريسيبيتاسيون؟ باش نكونوا سرعة هذا عمل محمود. عندنا نطاق
مجموعه ديال التقارير وللتنفيذ ديالها يعني كيطلب عليه اجراء يعني برنامج نعم التسريع عطاو النتيجه ديالو. نعم كاينه يمكن نقول انا شخصيا هذا التسريع شخصيا كمتتبع وكفاعل تربوي يعني كاينه مجموعه من الاخفاقات. ماشي ما كاينه شي اخفاق، كاينه اخفاقات وعلى ما اظن يعني الوزاره لقيت يعني فشل غازي. ماشي اخفاقات راه يعني كنقول بانه فشل رسمي لانه يعني شكون اللي كان فشل؟ يعني كانت يعني فيما يخص ذكر بانه فيما يخص يعني الوزير نفسه بانه قال بانه النتائج ما تحققتش المفترض. انا الخطاب الملكي ديال 20 غوش راه يعني راه قال بانه رسميا خصنا اصلاح جديد دونك هذوك الاصلاحات اللي انا لا ادافع على برنامج استعجالي. يعني مثلا يعني باش غنقول يعني اليوم يعني بنوع لنا مثلا فشل ديال البرنامج الاستعجالي. اسمح لي وحنا لحد الساعه يعني النظم اللي اعتمدناها مثلا يعني في تحسين نظام التقويم والانشاد هي النظم المعمول بها. الملف يعني ديال الدعم الاجتماعي سواء في النقل المدرسي زي الموحد المبادره ديال المليون بحفاظها البرنامج ديال الكثير هذو هما المداخل عندنا مش لانه كان ناشئ. اسمح لي في حين ان وهذا في المدخل يعني ورد لقيت يعني فاش بغينا نديروا الاخفاق ربطناه يعني بكل ما له علاقه بتاهيل المؤسسات البناءات والترميم والتوسيع وربطناه بتشديد العتاد الديداكتيكي وربطناه بالموارد البشريه. فما يمكنناش كثره المشاريع ما تصرفوش فلوس ديالها ولا كان ربما شطط يعني بالصرف ديالها ولا هذا ونحكموا يعني على برنامج كامل. علاش؟ يمكن نقول بأن المؤشرات اليوم ديال توسيع العرض المدرسي يعني كلها هي ناجحة. نعم دليل أن نسب النجاح ديال السادس ابتدائي ديال الاحتفاظ بالمدرسة الابتدائية ديال الالتحاق بالأولى إعدادي الاحتفاظ بالإعدادي النجاح في الثالثة إعدادي الالتحاق بالجذور المشتركة توجه نحو الشعب العلمية النجاح في البكالوريا. ما عندناش تكرار ما عندناش هضره مدرسي ما عندناش يعني ما عندناش استضعاف يعني ما عندناش نسب كثيره في هذه المسائل ما عندناش المدارس اللي ما سيئات ما توجداش يعني ما عندناش ما عندناش مقاعد خاصه للتلاميذ يعني ما التحقوش يعني هذه النقاط يمكن نغيبوها كذلك. انا الدور ديالي يعني غير باش نسخن شي بلاطو وخصوصا فعلا لا كيف جينا بحال دابا انا عندي دابا على سبيل المثال بالنسبه للنيابه ديال مراكش عندي كل ما له علاقه بتاهيل المؤسسات التعليميه ما فاتش مراكش 22% وتنقول يعني نسبه وتنتحمل فيها مسؤوليتي في حين ان عندنا بعض المشاريع يعني اللي وصلت 93.20%. بحال انا بغينا نقولوا مثلا البرنامج الاستعجالي هذا علم النيابه ديال مراكش شنو خص الاولويات البرامج ذات الاولويه حنا راه كنتكلموا على البرامج ذات الاولويه هذا هو الاشكال.